مرحبا جميعا، كيفكم؟ شو اخباركم؟ اليوم حابب اني اكمل بموضوع الالوان، وخاصة بسلسلة الالوان واهمية الالوان بالتصوير الفوتوغرافي او حتى بتصوير الفيديو. خليكم معي لحتى نكمل بسلسلة الالوان. مثل ما حكينا سابقا بخصوص موضوع الألوان ودائرة الألوان وأهمية هذه الدائرة بالتصوير الفوتوغرافي أو حتى بتصوير الفيديو. كذلك الأمر طريقة اختيار اللون المحدد من دائرة الألوان، سواء كانت ألوان متقابلة أو حتى ممكن تكون ألوان متجاورة أو حتى ممكن تكون ألوان من نفس الطبقة، نفس اللون نقدر نختار منه أكثر من طبقة لحتى نختار تشكيلة ألوان كاملة، أو ممكن نسميها بمسطرة الألوان. في عندنا أكثر من طريقة لاختيار الألوان، ولكن أهم طريقة طبعا والطريقة الشائعة عند كل الناس هي الألوان المتقابلة. الألوان المتقابلة على دائرة الألوان نقدر نستخدم اللون الأزرق على سبيل المثال مع اللون البرتقالي، نفس مبدأ الألوان يلي استعملتها أنا بهذا الكادر. طبعا كونه أنا شخص محب للون الأزرق، واللون الأزرق تحديدا اخترته لأنه اللون بيعبر عن السلام وعن الأمان، فلهيك أنا من محبي اللون الأزرق. فاللون الأزرق مقابله على دائرة الألوان هو اللون البرتقالي مثل ما عم بتشوفوا طبعا بالكادر. طبعا كل لون بالحياة في له معنى وفي له رمز محدد. رح نختار عدة ألوان ورح نحكي عنهم بالتفصيل. طبعا البداية رح تكون مع اللون الأصفر. هلأ معظم المطاعم إذا بتلاحظوا بيستعملوا اللون الأصفر بكثرة. المطاعم اختاروا اللون الأصفر تحديدا لأنه هذا اللون في حال دماغ الإنسان شاف هذا اللون فهو بيفعل عمليات الأيض داخل الدماغ. عمليات الأيض هي اللي بتشجع على موضوع الجوع، لهيك الإنسان بيتحفز لحتى يأكل وممكن يتحرك داخله شعور الجوع. لهيك المطاعم الكبيرة مثل ماكدونالدز على سبيل المثال بيستعمل اللون الأصفر من زمان، وبيستخدموه بالتسويق الإلكتروني أو حتى بالتسويق الورقي أو بالتسويق الطرقي. مثل ما حكينا اللون الأزرق بيعبر عن عمليات السلام وعن عمليات الهدوء، لهيك نحن بنشوف أحيانا بغرف الأطفال بيستعملوا اللون الأزرق بكثرة، وخاصة اللون الأزرق الفاتح بيشجع الطفل على النوم وبيسترخي أكثر الطفل طبعا، وبيحس بسلام وبيحس بالأمان. فكثير ناس لما يروحوا على البحر ويشوفوا لون البحر أزرق فبيحسوا بالارتياح. ومثل ما بنعرف طبعا البحر لونه مش أزرق، البحر هو انعكاس لون السماء على البحر. انتبهوا، استخدام اللون الأزرق بكثرة بسبب موضوع الاكتئاب. إذا بدنا نحكي عن اللون الأحمر، اللون الأحمر يستعمل عادة بموضوع المصارعة، كفوف المصارعة. إذا بتنتبهوا الكفوف هاي بيستعملوها باللون الأحمر. اللون الأحمر بيستعملوه بالأفلام لحتى يدل على شيء بيتعلق بالشر، بالغضب. اللون الأبيض مثل ما بنعرف كلياتنا بيدل على النقي، على البراءة، على السلام. وطبعا مثل ما بيحكوا كانوا يرفعوا الرايات البيضاء، يعني بمعنى أنه راية استسلام. اللون الأسود هذا اللون الأسود تحديدا بيستعمل بحالات الحزن، يعني بيستعملوه بالحزن، بالكآبة، بالسلطة، بالقوة. واللون البرتقالي، اللون البرتقالي بيدل على الطاقة، بيدل على الإيجابية، بيدل على الأجواء الودية نوعا ما. فهذا هو اللون البرتقالي، لهيك بيستعملوه مع اللون الأزرق على دائرة الألوان، بيكونوا لونين متعاكسين أو متقابلين. فإذا كنتم مندمجين مع الفيديو ووصلتوا لهي المرحلة، حابب أني أخبركم أني غبت فترة طويلة عن القناة، طبعا فترة شهر، بسبب موضوع الثلج والبرد والعواصف والزلازل والأعاصير والرياح. فكان في يعني برد كثير صراحة، ما كنت أقدر أطلع صور فيديو هيك بأريحية مثل هلأ. طبعا رجعنا للصيف ورجعنا للقناة ورجعنا للتصوير اليومي ورح ننزل أكثر، فتابعوا الفيديو. في عنا لون كلياتنا بنحبه، اللون الأخضر بيدل على الحياة، بيدل على النشاط، بيدل على الاستشفاء. طبعا بموضوع التسويق وخاصة بالماركت، لما يتم بناء ماركت معين فالقسم الأول بالماركت بيكون قسم خضرة. مثلا في حال فت على السوبر ماركت بإحدى الدول طبعا يلي بتشتغل على موضوع التسويق، فأنت لما تفوت بالباب الأول باب الدخول وفي باب خروج. باب الدخول لما تفوت بتشوف الخضار على يسارك. ليش بيحطوا الخضار بالبداية؟ لأنه العقل لما يشوف اللون الأخضر بيحس بالأريحية شوي، بيحس إنه مرتاح بهذا المكان، إنه هذا مكان صحي، مكان طبي، مكان مسالم هيك، فيه طاقة، فيه إيجابية. فهي دلالة اللون الأخضر بالسوبر ماركت بالتسويق.
وبالتصوير كذلك الأمر، اللون الأخضر بيلعب دور بموضوع السلام. لما تشوفوا صور لاندسكيب على سبيل المثال، مثل بعض الصور اللي صورتها أنا بفترة معينة، كنت أحب الطبيعة كثير، وبعدني هلأ طبعا بحب الطبيعة وبحب التصوير. اللون الأخضر بالصورة بيلعب دور كثير قوي بجذب الإنسان لهي الصورة أو لحتى يتمتع فيها أكثر. تمام؟ فاللون الأخضر بهم كثير بموضوع الاسترخاء والاستشفاء. وبس هيك، هذا كان فيديو اليوم. فيديو اليوم كان عبارة عن هيك شوية استنشاق شوي للقناة ورجع شوي للفيديوهات. حبيت كمل موضوع الألوان طبعا بشكل مختصر، بس حبيت اني اعمل فيديو لحتى هيك شوي ارجع شوي لموضوع القناة وللتصوير وهيك شغلات. فرجعنا للتصوير ورجعنا للقناة، وخليكم معي لانه في فيديوهات كثير رح احكي فيها بالمستقبل، في افكار كثير. وحابب اسألكم، هل يا ترى اللي عم تشوفوه هلق على الكاميرا هل هو بيعبر عن المونتاج او ما بيعبر عن المونتاج؟ لانه في شخص شاف فيديو على قناتي وقال لي هذا مش مونتاج اللي انت عامله. فحبيت اسألكم، اذا انتم شايفين انه هذا مونتاج اوكي انا معكم، اذا مش شايفين انه هذا مونتاج تحياتي لكم، ونلقاكم بالفيديو القادم.